مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هذا يومنا الرابع من شوال، مرة عن جد عن جد ما في ولا شيء مشوية. طلعوا جماعة الدم. عجة، سلطة، بس هي جرجير جرجير. يا جماعة. صلصة جرجير، وهي عجة كلها خضار كلها. هاي عدس، شوربة عدس. هاي لوبيا بالثوم والزيت. يا جماعة الدم. يا جماعة هاي عدس محصرة. ايه يا جماعة. مع خبز. وهي بصل. وهي بصل، هاد فجر وبصل، وهي شوربة عدس. هاي بصل خضراء. هاي لبن امي عملتها. شوف شو احلى، شوفوا ما احلى موديل عجة بتجنن. وماما عملت خبز مقرمش. يا جماعة عن جد اليوم كل اكلنا صحي، ما اكلنا ولا شيء مشويات. هاي اللحمة شوي، ما جبنا ليمون مع التقديم، يمكن مع العدس مع اللوبيا اي شيء كمان يعني. عاملين اثنين من هاي. عاملين كلها. يا تصبحوا على خير يا جماعة، ومستمرين ان شاء الله. يا مع السلامة، أنا كثير جوعانة. بس كثير جوعانة. حتى ماما قالتها بالزيت يعني العجة، قالتها بالبقلاوة مثل البيض. اي صح يا جماعة، تخيلوا. يا جماعة شوف كمان عاملين هاد. وهذا البصل خضراء. ياكل جماعة يا جماعة. يا جماعة أنا كثير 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 متحمسة للأكل. وبس يا جماعة كثير جوعانين. باي. باي. مش تطلع من.